صباح النور زينة تاوعي، كي راكم دايرين؟ راكم غاية، راكم ملاح؟ ما تنساو تصليو على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. خواتاتي العزيزات، الله يعطيكم الصحة على تعليقاتكم، على كلامكم الحلو، كلامكم العسل، بارك الله فيكم. انا عارفه كيما كاين بنات بزاف متصنعات ويعرفوا غير يقصفوني، عارفه بلي كاين بنات ما شاء الله عليهم واعيات، يبغوا الواقع، ما يبغوش الخرطي وما يبغوش يعيشوا في الاحلام. هذه هي قناتي. وحده قالت لي المحتوى تاعك شهو؟ محتوى تاعي اختي روتينات، يوميات، همسات، نصائح، الحاجة اللي تبغيها راني هنا، بصح شهو بدون تصنع الواقع. وهذه هي روتينات بسيطة ومتواضعه. شوفوا خواتاتي الحالة كي صبحت يوم السبت، جماعة كاع قاعدة في الدار، الدراري وكل شيء، ما ناضوش بكري، ما بغيتش كيما قال نضغطهم، كاع خليتهم على راحتهم. راها 12 دروكا. شوفوا الحالة، شوفوا ماشي لازم تكون دائما الحالة نقية. وهادوني ماشي نغسلهم. شوفوا هنا، هذه بقات البارح، هذه اللي باش راهم يتقهووا بيها. هادو هنا درت لهم ال jus تاع ال fraise، وعاود دروك راني ندير لهم لامونه. شوفوا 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 الحالة كش راه. راني ندير لامونه هنا، راني نقلي في البطاطا، بقى لهم شوية دجاج. هنا راني ندير في القرنيع. كتشوفوا normal عادي، كي نعول عليها بين دقيقة وثانيه تتخمل صاي. بيشوف هنا وجد سلاطه. شوفوا الحالة راها تقلب قليب. ماشي شرط نكونوا دائما كما قال ديارنا واو perfect، خاصة الناس اللي ما عندهمش كيما حنا نقولوا كل حاجة في بلاصتها، ما عندهاش كوزينه، ما عندهاش هذه، ما عندهاش هذه، باينة بلي الحالة تربل. كاين بزاوز، الحمد لله، الحمد لله على لانه كاين نعمه، راها في الدار دراري بصحة جيدة، ماشي معوقين، ماشي مرض، ماشي دايرين، راهم يدوروا، راهم يربلوا. هذاك هو الصح. انت كي تعولي على هذا باش تخمليها ويكون عندك ال moral طالع وتكوني à gogo، ما ديريش فيها حتى زوج سوايع بالتنظيف العميقة. طيحي جبد، عطية جبد، عطية سورة البقرة، راح تمشى في الدار ايوا تقلبي الحالة. راني نقول لك تقلبيها قليب، تبدلي حتى الديكور. بصح اختي خاصني moral ك يكون ديما طالع. ما تحاول ما تروحيش تشوفي لي ها انا عييت، ما راكيش وحدك، رانا كاع كيف كيف، كاع عندنا روتين واحد، كاع عندنا مشاكل، كاع عندنا هموم، كاع عندنا. بصح ال différence اللي بيننا وبينكم هي انه حنا نباطاي ونطيحو ونوضو. تمسحي في دمعتك وتديري في صوالحك وتقولي الحمد لله على نعمه الصحة. شو البنات اللي عندها الصحة راه عندها كنز عظيم، تحمد ربي صباح وعشية. هذه هي. شوفوا مازال باقي لي المواعين برا. شوف انا كان قاعد ولدي يتفرج télé. شوف شوف كلش راه مرون، بصح normal لي هو هذا. انا اللي بهذا نعطيك. شوفوا جابتها قالت لي بهذا نعطيك. ها شوفوا التربية تاع الجيل تاع دروك. هاك نعطي القطع تاعك. شوفوا معينهم يستناو، الزوج راه هنايا، راه قالب الدنيا. شوفوا الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله، كلشي راه مقلب. راح نوريكم شراه يدير سي خاينه. تبان معليش صورك معليش. هاو كيسقد في هذيك الحديدة لهيها، بزاوز راهم برا يلعبوا. هذه هي. درك غادي نفطرهم، من موراها نهودهم، ندير لهم في الدوش، ندير لهم الماء، ندير لهم في الدوش كيما حنا نقولوا نتفخوا يكبوا الماء ويلعبوا كاع. وانا نخمل نغسل المواعين، نسيق وكلشي. عنداش ما هودت عندهم نهود. هذا هو ال programme اللي راني دايرته. ان شاء الله فيديو يكون خفيف وظريف عليكم وينال اعجابكم. واللي راه باغي نوريكم ال jus دوختكم. ني طافياته هذا بندير له تنظيف عميق. شوفوا كلشي راه مربل فيه. شوفوا هذا ال jus تحسبوا panaché تاع ال fraise، جا روعه. كي نقول لكم روعه روعه، نقول لكم شوية عاد حامي ما نكمش، لا حتى من بعد ما نكمش. هنا لامونه باش كيخرجوا من الدوش يلقاو شي يتقهواو. باش درك نزيد لها غير فرينه وكل شيء. وهذه هي. اتهلاو لي في رواحتكم وسلام. بعد ما فطرت ولادي هنا درت ال produit، نخرج نغسل المواعين. كي نولي نلقاه ça y est c'est bon دار. نغسل ولادي راهم في الدوش يومو. هنا كاطويه تاعي طابت موسكوتشو وقتها باش ياكلوه. هنا درت لها الفتات تاع الكاطو، قرني واجد واش واجد. شوفوا الدنيا، فطرنا، مسحت هنا الطابله. شوفوا يا البنات شحال راه عندي مواعين. شوفوا الجبل تاع مواعين، البارح تاع العشاء ودروك تاع الفطور. ايه هذه هي، هذه هي، هذه هي. شوفوا البنات، شوف النويوه راها دايرة حاله. شوفوا يا خواتاتي، يا الزينة نتاوعي، يا العميرات، يا اللي نبغيكم ونموت عليكم، سمعوني مليح. دوك انا رضيت بالهم، انتم ما بغيتوش ترضاو بيه في بلاصتي. سبحان الله، يا سبحان الله، اكو خالعيني قسما بالله. شو انا ما قناة مليونيه، ما قناة طالعه، ما الحمد لله راني عادة باديه بشوية بشوية، بداو الناس يتعرفوا عليا. وهذه هي الحاجة الاولى. وحده قالت لهم تخرط عليكم، قالت لهم يطلعوا قنواتهم يستعطفوا الناس ومن بعد شي يديروا ومن بعد يبيعوهم. يا اختي انا من نهار الاول قلت لهم بلي انا هذه القناة دايرتها باش نعطي البنات ونوريهم المعيشة الحقيقية. حاجة الاولى، حاجة الزوجة دايرتها مصدر رزق. ما رانيش عايشه اختي في القطن ولا راني عايشه في القصوره، وراكي تشوفي فيا راني نبيع. الناس قنواتهم طالعين ويطلعوا ويعاودوا يطلعوهم ويطلعوهم، راهم يبيعوا فيهم ومصحاتهم. اللهم لا حسد، ما راناش نحسبوا لهم. استنى وين حاسه انا وين بنت معاهم؟ ما بنتش. هذه هي، هذه حاجة الاولى. حاجة الزوجة، وحده قالت لهم انا كان جيت في بلاصتها ما نعيش في الذل، واللي يبغي الذل الله يسلط عليه. اختي الله يسلط عليك انتي عدم القناعة وعدم الرضا، والله يسلط عليك انتي ان شاء الله كما قال هموم الناس. علاش انت ما كيش عايشه حياتك، راكي عايشه حياة الناس، وانتيا ما كيش تشوفي جانب واحد اخر، راكي تشوفي واش بغيتي انتي وفقط. يا اختي انا سموني مراة بصح les hommes، بصح فحله، بصح vraie مراة. ولي لي علاه الراجل هذا النهار اللي عرفته هكا انسان زوالي ما عندهش، الحمد لله يا ربي، رانا نبنو في ذي الدويره ورانا ناسسو فيها بشوية بشوية. سما نمشي نطلقه على جال انا مع مازال ما عنديش كوزينه ولا راني نغسل هنا ولا، خاطر حنا كاع كيما رانا، الدنيا كاع كيما راها كابره في الخير وفي القطن وفي الريش ومانيش عارفه، ولا قيا البورش ولا قيا الفيراري ولا قيا مانيش عارفه شاوا الرونج وكاع. نتوما كاع بالك انت اللي راكي تكتبي في التعليق، بالك عيشتك راها داخله في حيط، بالك انت اللي كتكتبي في التعليق بالك ربي عاطيك كلش بصح ما عارفاش للنعم، دائما ضيقه ودائما مقانطه ودائما مانيش عارفه. déjà لسانك هذا اللي راكي كيما قال طالقته ومطولته نهار، راني عارفه بلي ماشي انا الاولى ولا التالية، راني عارفه بلي كيظلي في القنوات. حنا على الاقل رانا نسعاو، حنا على الاقل رانا نحوسوا نبدلوا عيشتنا، حنا على الاقل رانا كيما قال راضيين بالشي اللي عطاه لنا الله ورانا نطلبوا باش يبدل لنا والحمد لله. وتعرفي وراها حلاوتها هي انه كي كبرت وعرفت بزاف صوالح، ممكن نقول لك كبيرة ما كبير ربي سبحانه، ما رانيش عندي 33 سنة والعمر مجرد رقمه. كي نقول لك كبرت دروك وليت نستمتع، راني نستمتع بالفقر الحمد لله، باش نهار اللي ربي يعوضني تجي واحد الحلاوة واحد الطعم ما تامنيش عقلك. اختي انا سموني فحله، انا بغيت راجل وديته، راني قاعدة معاه على الحلوة وعلى المرة، à part لا ربي كيما قال جات من عنده، لا جات من عند ربي سبحانه مرحبا بها. هذه هي، راني معاه حتى للتالي، وما رانيش نقول لك راني دايرة تاع السند، انا السند نتاعي ربي سبحانه، ربي سبحانه هو السند. mais بين وليداتي يقعد بين وليداتي حتى الاخر، ما ندخلش انا وياه في المشاكل والقيل والقال، وشحال من خطره ندابزو شحال من خطره نديرو نشوف ولادي انا نرشفو. علاش بيا انا ماذا بيا نوفر لولادي الجو، نغسل المواعين وانا فرحانة ونيلها، نهضر معاه نقول له نبنيو كوزينه، نقول له نشريو دي نديرو دي نديرو دي، كما قال ماكش اللي ما فيهاش المشاكل. mais الهم تجي نتيا تهضري لي على الهم وتهضري لي على الله يسلط عليا الذل وكاع، الله يسلط عليك اختي انتي، الله يسلط عليك اختي ان شاء الله. لا كيما قال اودي ما ندعيش وصايك تشوفي النور راها تصب وكاع، باش تقولي قهرتيني بكلامك ولا ما قهرتيني ما والو. ديروا في حسابكم حاجة، كاين قنوات بنات راهم حالين عندهم مشاكل الدنيا، تجي نتيا تخلي لها تعليق كيما هكا تدخلي لها مسكينه حياتها في حيط. كاين بزاف ناس يتاثروا. هما انني نقول لاختي يا جبل ما يهزك ريح، تجي وحده تقول لي من ما قاساتك شو ما هذه علاش راكي تردي عليها، باش نبين لخواتاتي المتتبعات تاوعي الواعيات الشابات الحلوات اللي كيما قال الكلام تاعهم يثلج القلب، باش نبين لهم بلي مازال كاين ناس مريضه، مازال كيما كاين ناس مليح كاين ناس مريضه. كيما شوفي اختي عيشي حياتك بحلوها ومرها. اي اخت راها تعاني، شوف اختكم امينه انا راني دروك في قناتي ياك راني نقول لكم كذا وكذا، هذا هو الواقع تاعي. هاي النو راها تصب، انا راني نغسل في المواعين خاطر عندي بزاف، برح في الليل ما غسلتهاش كنت عيانه وعادي كي قعدت عليهم ها هما ما رانيش غسلتهم كاع normal. هذيك تاع المثالية وكوزينتك خاص تصبح تشعل دائما ومانيش عارفه وكاع. كاش منها. حنا بشر نعياو يا الخواتاتي، نعياو، عندنا ولاد، عندنا مسؤولية، عندنا تربيه، عندنا بزاف امور. اتعلموا ترضاو زينة، تعلموا ترضاو، ما تبقاش تسمعوا داك الخرطي اللي راهم يقولوه لكم، خاطرش ما وراء كيما قال السيطر راه كاين واقع واحد اخر. تكمل لك المونتاج تقلع تبكي. يا خواتاتي راني دايرت لكم هاد الصباح باش نوعيكم، باش تعرفوا باللي الصح ماشي هذا هو، ما واقع خرطي حاشا البعض، خرطي خرطي 100%. سبحان الله tellement الناس تولفت التصنع، ولفت الكذب، ولفت الخرطي. ولينا حنا قنوات اللي دايرين هكا ولينا بانوا لهم ما كان حاله، وبانوا لهم بلي مدلولين، وبانوا لهم بلي مالك يا اختي مالك، الله يهديك واش من ذل واش مانيش عارفه. انا الصح نتاعي هي كي نطلع كيما قال جيل مربي، جيل مؤدب، جيل يصلي، جيل مانيش عارفه. خليناها لكم اسيدي الدنيا، خليناها لكم. فيه الناس كي دايرة والله لا كارثة وخلاص قسما بالله. اي اخت عندها قناة راح تلقى التعليقات اللي كيما هادو، شدير دير كيما راني ندير انا، تبلوكيهم، bloquer اختي عليك الهم، bloquer، ما تخلوهمش كيما قال يخلوكم تفشلوا. كاينه واحد الاخت مسكينه عندها قناة تواصلت معايا البارح قالت لي امينه كرهت، راني باغية نريض. الله يهديكم، الله يهديكم، الله يهديك اختي. انا راني فرحانة، اني نغسل في المواعن وندعي في ربي ونقول يا ربي تفتح عليا، يا ربي تفرج عليا، يا ربي ترزقني من حيث لا نحتسب، يا ربي ترزقني الصحة والعافية اللي هما الاساس، يا ربي ترزقني القناعة والرضا اللي ما راهمش عند الناس، يا ربي ترزقني راحة البال، طمانينة القلب، يا ربي وليداتي نشوفهم صحاح. يا الدنيا دي ماشي غير مال خواتاتي، الدنيا هذه ماشي غير مال، يعطيك ربي المال ويقلع لك الصحة ونشوفوا كيفاش تكمليها. تهلاو لي في رواحكم اخواتاتي، سمحوا لي مانيش نعطيكم طاقة سلبية ابدا. وكاين ثاني وحده قالت لك فيديوهات كيمدوا طاقة سلبية ويمدوا الغمة ويمدوا الفشله ويمدوا، معليش اختي والفتوا التصنع، الله يسهل عليكم. المهم انا نحط فيديوهات للبنات اللي يبغوني، للناس اللي كيما انا، الناس البسطاء، الناس المتواضعين، وهذه هي. تهلاو لي في رواحكم يا الزينة تاوعي. انا نغسل في امي شوفوا الله المنظر كي داير، يا هذا المنظر يعرفوه ناس واحد اخرين عايشين في كوش مبلع وكوش مانيش عارفه. الله الله شوفي نعمه. تهلاو لي في رواحكم الزينة، سلام.